استنى بس عشان في حاجة أنت مش واخد بالك منها، لمّا تسمع كل يوم عن حد حاول ينتحر أو جريمة حصلت فجأة، لازم تسأل نفسك إحنا وصلنا لكده ليه؟ فين دورنا قبل ما نلوم أي حد؟ في الفترة الأخيرة بقينا نشوف حالات كتيرة بتنتحر، وأشخاص بتقتل ولادها واللي بقى أسهل من أي حاجة هو الأذى، وكل واحد عنده مبرراته. في التعليقات كمان كل واحد بيحاول يثبت إن رأيه صح، وللأسف وجهات النظر تحولت لصراع ما بين مين صح ومين غلط، وفي الآخر الحقيقة بتضيع، والحقيقة اللي لازم نواجهها إن كل واحد فينا معرض إنه يكون مكانهم. عشان كده القرار لازم ناخده من دلوقتي إن إحنا نحتضن أولادنا ونسمعهم بجد، مش بس نسمعهم وخلاص، ونحاول ندور على أي حد قريب مننا بيعاني ونحاول نشاركه ونخرجه من اللي هو فيه، وفوق كل ده نرجع لربنا ونستغفره كتير لأنه المنجي الوحيد للي احنا فيه. وأختم بقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. صدق الله العظيم. اللهم إنا نعوذ بك من فواجع الأقدار ومن فقد الأهل ومن حزن القلب وحرقة الشعور. ولو وصلت لهنا سجل حضورك بتم في الكومنت وما تنساش تعمل شير للفيديو. دمتم في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.